السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم. فيديو جديد، فيديو جليلبات البيع، الفيديو اللي اكثر طلبا. كلشي كيسولنا تبارك الله ما شاء الله على الجليلبات وقفطنات البيع. قبل ما نبدا نشارك معكم اليوم جبت لكم جليلبات فن تنبات، خدمة المعلم، طرز رباطي باليد، كلشي موجود في هذا الفيديو هذا. كنظن تبارك الله ما شاء الله 11 جلابه، كاين حتى الخدمة باليد 100%، كلها جلابه طالعه باليد. قبل ما نبدا نشارككم معكم كنقول لكم عواشركم مبروكه، وكنتمنى ان شاء الله الفيديو هذا يلقاكم في احسن الاحوال ديالكم. وما تنساوناش من les likes، عطيونا les likes الله يسهل عليكم. ما تنساوناش من التعاليق، وما تنساوناش حتى من ال partage. بارطاجيو هذا الفيديو مع كاع الحباب والاصدقاء ديالكم، مع كاع اللي كيسولوكم على الجلابه والقفطان المغربي بالخدمة متقونه بجوده عالية وحتى الثمن مناسب مقارنة مع الخدمة اللي كنديروا، الخدمة الدياريه. نبداو بسم الله على بركة الله، نبداو باول جلابه، نبداو باللون الاسود. جبت لكم جوج جلابات في اللون الاسود فنين بالتنباس والعقيدات باللين. اول وحده هي هذه، شوفوا الجلابه ما شاء الله كيفاش دايرة، رشمه غزاله فنه، تخدمت كلها MGB. شوفوا mélange رائع، الوريضات خدمتهم بالشويبي. شوفوا اللوينات اللي دخلت مع اللون الاسود، جا واحد ال mélange غزال، الشويبي والزيتي والموف وال doré، والخدمة مشات الخياطة اللون في اللون فنه. جليبه هذه جليبه حضاريه، جليبه غزاله. شوفوا الكميمات chargées والتويب كريب غزال نازل. بالنسبة للمقاسات ديالها، هذه عندها الكتاف 42، عندها 4 ديال الصدر 31 ونص، عندها طول الكم 58، عندها 4 ديال les hanches 32 ونص، وعندها الطول متر 37، وعندها الدورة ديال الدراع حتى هي كنعطيها لكم 40. يعني راه كنسهل عليكم كلشي، كنعطيكم جلابه، كنقول لكم باش مخدومة بالتفاصيل، النوع ديال الثوب وحتى المقاسات اللي هما مهمين عندي بالنسبة للبيع. راه المقاسات شي حاجة مهمه، يعني كنعطيكم المقاسات مضبوطة باش هكا غير خدي ولبسي، ما تكونيش كاع خايفة لا تجيك صغيرة ولا عريضة. والثمن ديالها هذه دايرة 850 درهم. نفس الموديل هو اللون اختلف. هذه دخلنا كما شفتوا الشيبي والزيتي وال rose. عاوتاني شوفوا اللوينات اللي دخلت في هذه، حتى المقاسات مختلفين. شوفوا عاوتاني هذه غزاله غزاله، هذه صغيرة على الاخرى. شوفوا عاوتاني هذه دخلت فيها الغوج والزيتي وال bleu roi. شوفوا جات هو mélange فن، عرفتي هذه تلبس كي كتبان كتحمق. نفس الموديل، نفس الخدمه، نفس ال finition. هذه ال taille صغيرة على الاخرى. شوف واحد الغوجه غزال مع ال noir مواتي وال bleu roi فنه. يعني كنعطيكم موديلات اللي غزالين. بالنسبة للمقاسات، الكتاف 40، 4 ديال الصدر 28 ونص، 4 ديال les hanches 31 ونص، طولكم 54، طول كامل متر 31. طول كيف العادة ممكن نزيد لكم في الطول وممكن نقص لكم في الطول. ندوزو للخدمة ديال المعلم في ال blanc cassé. لوين غزال في ال blanc cassé، صراحة ال blanc cassé كيجي زوين في اللبسه. هذه تخدمت كما كتشوفوا، هذا مليفه كاشمير، تخدمت تعقيدات بلديين والتاج عامر. شوفوا خدمة غزاله فنه، الناس اللي مقبلين على العمرة والحاجات والميمات وكلشي. انا بنفسي هانتوما كتشوفوني لابسه ال blanc cassé، انا كيعجبني نلبس هذا اللون هذا مفتوح، كيجي غزال، كيجي ادمي، لوين انيق. بالنسبة للمقاسات، هذه عندها الكتاف 43، 4 ديال الصدر 30، طولكم 59، الدورة ديال الدراع 42، 4 ديال les hanches 31 ونص، والطول متر و37. هذه الثمن ديالها دايرة 600 درهم. وكاينه هذه فنه حتى هي، هذه كنت حطيتها في الفيديو غير ما كانش ما عطيتكمش المقاسات. حتى هي هذه مليفه اميره، هذه غزاله تخدمت بخدمة المعلم. شوفوا موف غزال، لين فن finition. شوف بالنسبة للمقاسات ديالها، الكتاف 42، 4 ديال الصدر 30، 4 ديال les hanches 32 ونص، والطول 59، والدوره ديال الدراع 40، والطول متر 35. هي دايرة 600 درهم. كاينه هذه جليبه فنيونه، هذه مخزنيه غزاله. شوفوا طريزه خفيفه، طريزه فنه، la coupe مخزنيه وال couleur كيحمق حتى هادي. شوفوا غزاله، طريزه د اليد، رشيمه زوينه. كنعطيكم بزاف ديال الموديلات ديال الرشامي، يعني مكنبقاش مختصره غير في موديل واحد، باش هكا كتلقاو فاش تختاروا، كتلقاو حتى اللي بغات دير جليبات بزاف كدير موديلات مختلفين. شوفوا رشيمه غزاله، رشيمه فنينه د اليد. ما شاء الله طلعت فنينه، اللون في اللون، تخدمت خطفه وغرزه فرنسيه. شوفوا فنيونه وقطيب الزوق برشمه. بالنسبة للثمن ديال هذه دايرة 600 درهم، حيت الرشيمه خفيفة شوية. 600 درهم الثمن ديالها، توب وخدمه حتى commande كتقام بهذا الثمن هذا. بالنسبة للمقاسات ديالها، الكتاف 58، طولكم 48، ربعه ديال الصدر 29، ربعه ديال les hanches 31، والطول متر 31. هذه ال bleu roi، bleu roi غزاله. شوفوا ال mélange اللي درنا له في الالوان. شوفوا طريزه ديال اليد كتحمق، طيب زوق البرشمان. شوفوا الطريزه غزاله غزاله، الطريزه mélange ما بين الصنف ال doré وال rose، ال rose indien واللون التوب، جا mélange غزال، جات جليبه فنه الصراحة. والطرزه رشمه خطيرة، هاد الرشمه هادي غرزه فرنسية مع الخطفة. شوفوا كيفاش تحطوا الالوان، شفتوا فنيونه، رشيمه كتحمق صراحة، هاد الرشيمه غزاله كتجي بزاف. بالنسبة للمقاسات ديالها، الكتاف 40، الطولكم 57، الدورة ديال الدرع 42، 4 ديال الصدر 26 ونص، والطول متر 32، وربعة ديال les hanches 29، والثمن ديالها دايرة 800 درهم. شوفوا الجلابه كي دايرة غزاله، لا ال couleur ولا الخدمة ولا الموديل، جلابه فنه صراحة. جلابه هذا الموديل غزال، موديل جديد حتى هو، تخدم غرزه فرنسية وتنبات وخطفه. شفتوا الخطفة جاية في الوريقات بين الثوب، والغرزه الفرنسية دخلتها بواحد السم doré وتنبات MGP. صراحة رشيمه غزاله. هانتوما الكميمات، قرب لكم الرشيمه مزيان تشوفوا خدمة غزاله فيها، حتى ال couleur ديالها زوين بزاف. بالنسبة للمقاسات، الكتاف 42، ربعه ديال الصدر 29، الدورة ديال الدرع 42، طولكم 59، ربعه ديال les hanches 33 ونص، والطول متر و30، والثمن ديالها دايرة 800 درهم. كاينه هادي في ال bleu marine. شوفوا عاوتاني هادي نفس الرشمه ديال الاخرى، نفس الرشمه. شوفوا كيفاش طلعت في ال bleu marine، طلعت غزاله غزاله الصراحة. جلابه فنه، جلابه ديال رمضان، ديال العيد، ديال المناسبات، يعني جلابه اللي تلبسيها بوجهك حمر، طرز اليد، تنبات اليد، زواق البرشمه اليد. شوف فنيونه، واحد هاد ال couleur جا غزال، هاد ال bleu marine عجبني مع ال doré. بالنسبة للمقاسات ديالها، الكتاف 42، ربعه ديال الصدر 27، ربعه ديال les hanches 31، طولكم 56، الدورة ديال الدرع 42، والطول متر و34، الثمن ديالها دايرة 800 درهم. هذه نفس الموديل، راهي اللوينات اللي مختلفين. هذا ال couleur زوين، هذا فنيون، تا هو عليه اقبال كبير. شفتوا اللوين كي داير تبارك الله. دخلت معاه الزيتي، جا زوين، جا mélange غزال. شفتوا كنقرب لكم هكا باش تبان لكم الخدمة مزيان، تبان لكم الرشمه. كنقرب لكم حتى الكم باش هكا تبان لكم الرشيمه ديال الكم. شوف فنيونه الصراحة، الجليبه غزاله فن، حتى ال mélange طلع زوين ما بين هاد ال couleur وهاد الزيتي، جا زوين رائع. جلابه فنه، الكتاف 41، ربعة ديال الصدر 29 ونص، ربعة ديال les hanches 34، والطول متر 32، والدورة ديال الدراع 40، وطولكم 59، والثمن ديالها دايرة 800 درهم. كاين جليبات اللي طالعين كلهم باليد. هاد العام راه درت لكم حتى الخدمة اللي طالعه كلها باليد، يعني تتطرق باليد، جلابه ما فيهاش ضربه واحدة ديال الماكينة. انا جبت لكم منهم جوج لوينات. كاين هاد الباج هادي، شوفوا. فنه لعشاق اليد، حيت تبارك الله clients تزادوا، ولاو عندنا الناس اللي كيطلبوا لنا اليد، الخدمة كلها باليد، وعندنا الناس اللي كيطلبوا ماكينه، ولكن ماكينة حتى هي راه عندنا مفينيه. طرز اليد تبارك الله مطلوب. هادي راه ممكن نخدم لكم نفس الموديل وتكون تطرق ماكينه، وممكن نخدم لكم نفس الموديل وتكون تطرق باليد. بحال هذه كلها خدمة اليد، نوريكم تبارك الله الغرزه غزاله باليد. شوف la finition وسينات سينات صغيرين، تكون وحده ناعسه على وحده. شوف شفتوا خدمة اليد تبارك الله نقيقيه فنه. جلابه هابطة بالعقيدات بلديين حتى لتحت، والضفيره والطرزه. شوفوا الطرزه كي جات جاية، الطرزه غزاله، خدمة اللون في اللون، حتى الانجيبي في لون الثوب فنه، جوج تعقيدات هابطين حتى لتحت. بالنسبة هادو ديال اليد، هادي الجلابه كتقام 1000 درهم، راه ثمن مناسب حيت راها كلها باليد، وعاد زايدو طرز الرباطي باليد وطرزه حتى في القب. بالنسبة للمقاسات ديالها، الكتاف 44، 4 ديال الصدر 30 ونص، طولكم 56، الدورة ديال الدرع 40، والربع ديال les hanches 33، والطول متر و37. فنيونه، حتى اللي بغاتها commande مرحبا بها والف مرحبا، نخدموا لها ال commande. شوفوا صراحة جلبه غزاله غزاله الصراحة، بالصحة والراحة اللي غتاخدها. وكاين هذا اللون هذا حتى هو، شوفوا هذا ياجوري غزال حتى هو، كلها الجلابه طالعه باليد كلها، وحتى الرشمه فنه ديال الرباطي، شكل هندسي بالغرزه الفرنسية والتنبات MGB والخطفه. شوفوا باش هاد الجليبه في اللون في اللون، والقليب حتى هو بالطريزه، نفس ال finition نفس الخدمة. شوف خدمة غزاله. تلوين زوين، تلوين فن. بالنسبة للمقاسات ديال هذه، الكتاف 42، 4 ديال الصدر 28 ونص، 4 ديال les hanches 32، طولكم 58، الدورة ديال الدرع 40، والطول متر و37. الثمن ديالها دايرة 1000 درهم. كانوا هادو هما الجليبات ديال اليوم. اللي بغات اي موديل من هاد الموديلات، لا للبيع ولا للخياطه، ما عليها غير تسكريني الموديل اللي بغات وتدوز عندي الواتساب. مرحبا بها والف مرحبا. ما تنساوناش من les likes، وما تنساوناش من داك التعليق الزوينة ديالكم، وحتى من ال partage. والسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.